هاد الوصفة صدعتوني عليها. نبداو ب la sauce tomate هي الاولى. واحد 3 ديال التوام، وشادي معايا العبار. تجيبي واحد مطيشه محكوكه صغيرة ومليحه، زيدي عليهم هاد la sauce ديال Panzani. المهم خليهم يطبخوا à part. هنا عندنا الصدر ديال الدجاج، ياك؟ غتجيبي مليحة تكوني غسلتيه بطبيعة الحال من جوج جوايه، والبزيره هي من جوج جوايه. جيبي الطحين، فارينه ولا الفينو، المهم نتيا غمسيه هذيك الطحينه. جيبي اختي غديريهم في بيضات محرحرين وتغطسيهم في ال chapelure، زيت البلديه. صافي، دابا غنقليو اختي هاد الدجيجه. المهم اختي، دابا غادي نجيبو ديك la sauce tomate وغنديروها من الفوق من هذيك الدجيجه، فهمتيني؟ واخا تحمر ليك بلا ما تبرزطي راسك ولا تخلعي، غدرقيها اختي بهاد la sauce. صافي، après غتجيبي الفريميج. صافي اختي، غديري فوق من هذيك la sauce. دابا غادي تدخليهم الفرايرين ولا ال air fryer اللي بغيتي. كي جاك اختي؟ ماشي pollo parmigiano كتمشي كتحط عليه الزبل ديال الفلوس في ال restaurant. صافي اختي، غادي ت accompagner ه بشوية ديال سباغيتي فيها مليحة بزيره، شوية ديال المعدنوس. دابا غادي نجيو ونقولوا بسم الله، بسم الله. شوفوا الدجيجه طايبه من الداخل، شوية ديال سباغيتي.